ميدو. بقول لك بقى يا حبايبي المبوس، كل سنه وانتم طيبين وربنا يجعله رمضان خير عليكم يا رب. النهارده بقى نزلنا جبنا شويه حاجات كده. لسه هنزل تاني برضك بكره كده اشوف اجيب. ما تيجي تاخد معايا نقطتين؟ لا. فيديو النهارده نزلنا جبنا شويه حاجات لرمضان، كل سنه وانتم طيبين وربنا يجعله رمضان الخير عليكم يا رب. نزلت جبت لحمه مفرومه للكوبيبه عشان ان شاء الله نعمل اول يوم رمضان كده كوبيبه. وجبنا بلح وجبنا مكرونه وجبنا زيت وجبنا سمنه وجبنا رز، ويعني جبت شويه حاجات كده ناقصه في البيت. ان شاء الله كده احنا مش بنقدر ننزل في الصيام، فلازم كل حاجه تبقى موجوده في شهر رمضان ده في البيت. ربنا يجعل بيوتنا كلها يا رب مليانه بالخير يا رب. جبت اللحمه النهارده ب 300 جنيه. اللحمه دي الكبيره، انا بجيبها للدق بجيبها كبير. اللهم صل على النبي. جبت 2 كيلو ب 600 جنيه. هدق كبيبه واعمل مكرونه بشاميل. كل سنه وانتم طيبين. وجبت مكرونه سايبه وجبت مكرونه اكياس وجبت دقيق سايب بحتاجه مثلا في قليه سمك، في غسيل فرخه. يعني البيت لازم على طول بيحتاج الدقيق ده. اللهم صل على النبي. التسويقه دي يعني برضك كنت جايباها قبل ما انزل اجيب المكرونات واللحم. جبت طماطم وجبت بطاطس وجبت، اللهم صل على النبي، جبت 60 كيلو بطاطس وجبت طماطم. بحب انا اخزنها كده، اما بلاقيها رخيصه بحب اجيب كميه واركنها. اللهم صل على النبي. وجبت ليمون وجبت سبانخ ادهم ابن طالب. وجبت ب 200 جنيه بصل. اللهم صل على النبي. وجبت شطه. جبت تسويه نقضي بيها الاسبوعين بتوع رمضان. كل سنه وانتم طيبين يا رب. بصراحه انا ما كنتش عايزه انزل المشتريات دي. المطبخ بتاعي انا كنت جبته بصراحه ولسه ما خلص، لسه قدامه كده، يعني عايزه اعمل فيه شويه اضاءه حلوه كده. ولسه برضك في حته ناقصه فيه عايزه تكمل. واللهم صل على النبي. بس جبت الحاجه وقلت اشارك معاكم التسويقه ومشتريات رمضان. كل سنه وانتم طيبين. والله انا بقالي كام اسبوع كده ملهيه في قلب المطبخ ركبناه كده وبيتفكك لحتت، فاحنا ركبناه. وقلت بقى اما اطلع بقى مش مشكله، ما اكملش وما اكملش لسه هعمل ستاره للمطبخ، للشباك بتاع المطبخ. ولسه في حاجات ناقصه كتير. اللهم صل على النبي. لقيت ماما بقول لها يا ماما انا ما عملتش الكرنب. من الارض كانت الحلل في الارض والاطباق في الارض والله العظيم. وهي نازله بتجيب التموين لقيت بطه حبيبه قلبي بطوطه دي ماما. اللهم صل على النبي. لقيتها جايبه لي كرنبتين، يا رب ما تحرم منها يا رب. وعملت الكرنبتين دول بصراحه طلع المحشي زي السكر. اللهم صل على النبي. المطبخ بتاعه هو ناقصه حاجات كتير لسه عايزه اعمل اضاءه، والشباك اللي في الوش عايزه اعمل له ستار. ادهم وميدو قالوا يا اما احنا هنعمل لك الستاره بتاعتك. طبعا عيد الام جاي، كل سنه وانتم طيبين. ولازم يعملوا لي اي هديه كده في عيد الام، لازم يجيبوا لي اي هديه في عيد الام. قلت لهم اي هديه تجيبوها لي هاتوها لي في قلب المطبخ، يا رب ما تحرم منهم يا رب. المطبخ فيه قطعه كامله جنب الوحده بتاعت الخزين اللي انا فاتحاها دي. الحته المفتوحه دي مكانها ديب فريزر اصلا. المطبخ خشب قارو. المطبخ المتر فيه ب31,000 جنيه، يعني اغلى من الالمونتال كمان. الالموتيل في ب 3000 وفي ب 4000 ولغايه 6000، يعني المتر من ب 31,000 جنيه. انا سالت على الخشب هو اغلى من الالموتيل وانضف. انا ممكن بعد كده انا هغير في شكله وفي لونه، وهو بسم الله ما شاء الله تحفه. انا جايباه بالرخام بتاعي وجايبه رخامه بالحله الاستانلس بتاعت الحوض. الحله الاستانلس دي لوحدها سالت عليها بره معديه ال1000 ونص. اللهم صل على النبي. هو انا لقيته كده بيتباع لقطه. اللهم صل على النبي. انا جبت نجار تمنهولي قال لي المطبخ ده النهارده بيتعمل ولا 60,000 جنيه. اللهم صل على النبي. جيت بقى التلاجة بتاعتي، طبعا الدخله بتاعت التلاجة دي كانت صغيره على التلاجة، فانا اتخرت شويه وحده الخزين عشان التلاجة اعرف ادخلها في قلب المطبخ كده. فالمطبخ اصلا كان مكان التلاجة صغير، المقابض بتاعته دي كلها نحاس. اللهم صل على النبي. بصراحه المطبخ وهو طالع يعني تهان من تقله. اللي شايلينه مش قادرين يشيلوه.
فلما الحاجه بتكون تقيله فبتقعد تتعوج منهم يمين وشمال. انا حسيت ان المطبخ اتهان اصلا وهو طالع. انا كده كده هجيب له مجموعه وهلمعه، هجيب له مجموعه وهلمعه تاني، علشان انا حاسه اصلا وهو طالع ان هو اتهان، اتخبط في الحيطه، اتجرح كده. في حته بقى اليمه التانيه وناقص حته تانيه. انا هجيب النجار وعايزه اظبط فيها شويه حاجات كده واغير من منظر. انا برص الحاجه دلوقتي في دولاب الخزين. دولاب الخزين ده كله من جوه استانلس، هو بصراحه مطبخ تحفه. انا بصراحه انا معرفش اعمل زيه في الايام دي. يعني علشان تعمل مطبخ وبالخشب الخشب انا سالت عليه، والرخام انا شاريه المطبخ بالرخام اصلا. يعني الرخام انا جايباه بالرخام، وجايبه تقفيله تحت الحوض بنفس الخشب بالحله الاستانلس برخامه كمان. يعني حاجه كده ربنا كرمني بيها، فلقيتها لقطه كده وخدتها. اللهم صل على النبي. كان ريقي نشف بقى، قلت بقى اما اشرب شويه بيبسي. كل سنه وانتم طيبين، وربنا يجعله رمضان الخير عليكم يا رب، ويبعد عننا كل حاسد وحاقد يا رب. صلوا على النبي كده بقى. او لو اول مره بتشوفوا قناه ام بوسي اضربوا لي لايك. الوحده اللي هي مفتوحه دي مكان ديب فريزر. ان شاء الله انا هقفلها بردك ضرفه كده، فهكبر المطبخ. انا ان شاء الله انا هقفل الاوضه دي مطبخ كلها ان شاء الله. انا ما بين المطبخ في حيطه، ما بين الاوضه دي وما بين المطبخ بتاعي في حيطه. ان شاء الله ناويه اشيل الحيطه دي واوسع المطبخ خالص ان شاء الله. يعني هي الشقه عندي واسعه وربنا يبارك لنا يا رب. الحته دي لوح الازاز بتاعها اتكسر. اللهم صل على النبي. بصراحه كان هيجيب رقبه ابو ادهم. فقلت له الحمد لله كويس ان هي جت على قد لوح الازاز. شفتم انا متدخره دولاب الخزين شويه عشان التلاجة بتاعتي طلعت اكبر من دخلة التلاجة، فقلت اما اتدخرها شويه. هي المفروض دولاب الخزين ده كان لزق شويه في قلب التلاجة، بس انا حبيت اوسع على التلاجة. الحر بكره طالع والجو بيبقى حر، والتلاجة طبعا وهي قايده بتطلع سخونيه وكده. ان شاء الله طولة العمر بتبلغ الامل، وهنعمل كل حاجه حلوه ان شاء الله. دي بقى شفتوا دولاب الخزين ده استانلس من جوه، بسم الله ما شاء الله. ارمي فيه مش هيقولك لا، يعني بيشيل حاجات كتير. اللهم صل على النبي. وتقل المطبخ ده تحفه. يعني المطبخ ده جميل والله العظيم، انا معرفش اعمل زيه اصلا في الايام دي. والمقابض بتاعته نحاس، يعني نحاس اصلي. شفتوا الجمال عامل ازاي؟ طبعا الحته المفتوحه بتاعت الميكروويف. ان شاء الله نجيب واحد بردك ونحطها في قلبي. ولسه المطبخ ناقصه حاجات كتير، وعايزه اعمل له اضاءه، وعايزه اعمل ستاره. ولوح الازاز اللي اتكسر قلت خير يا رب ما تيجي الا في الحاجات دي. ناقص حاجات كتير في قلب المطبخ. هو اتهان بصراحه واتخربش وهو طالع، فانا قلت هجيب مجموعه وهبقى اديله وش كده لمع. شفت الرخام بتاعه من نضيف ان شاء الله. هو ناقص حاجات كتيره لسه في قلب المطبخ، بس قلت اما اطلع معاكم كده مش مشكله، ما خلص. والشباك بردك لسه هنعمل له الستار. الحته اللي مكسور فيها الازاز دي بقى تحتها حته ناقصه لسه كمان. ان شاء الله انا هجيب النجار يظبطها لي. وفي حته بردك يمه الشباك كده عايزه تتظبط بردك ان شاء الله. اقفل الاوضه دي كلها. انا يمكن اكمل المطبخ دون مش اي حد يعرف قيمته. الخشب دون مش اي حد يعرف قيمته. الشيفات الكبار هم اللي بيجيبوا الخشب دون وهم اللي بيعملوه. اي حد دلوقتي عاد بيعمل قلموتات، يعني اي حد عاد بيعمله. اما الخشب ده صعب حد يعمل زيه النهارده. انا لقيته حاجه كده ربنا كرمني بيها، قلت يلا بقى ده رزقي. مكان الديب فريزر المفتوحه اللي فيها التربو، ان شاء الله انا هعمل لها ضرفه بردك، واعمل لها بردك زي دولاب خزين بردك. اعين فيها حلل، اعين فيها حاجه خزين، سكر، رز، اي حاجه. يعني بردك هستعملها بردك في المطبخ ان شاء الله. انا يعني ناويه اكبر المطبخ ده خالص، وهفتح الاوضه على المطبخ. انا عندي مطبخ اصلا بالسيراميك، فانا حبيت اوسع عن نفسي ففتحت الاوضه دي. اللهم صل على النبي. انا صورتها بالطول. حلاوه المطبخ اصلا مش باينه في التصوير، والله العظيم هو مش باين في التصوير اصلا. يعني هو في الحقيقه احلى من كده كمان. ومش هيظهر بقى لما اركب اضاءه حلوه واعمل الستاره واركب لوح الازاز اللي هو اتكسر خير يا رب ما تيجي الا في كده. ربنا بيقول اسعى يا عبد وانا اسعى معاك، وطول ما احنا بنسعى ربنا هيدينا، وطول ما احنا بنتمنى الخير للناس ربنا هيدينا الخير. يا رب يا رب يبعد عننا كل حاسد وحاقد، وكل اللي يوقف حال حد يوقف حاله ربنا، ويقعدوا لهم في عيالهم يا رب، وفي عيشتهم وفي رزقهم وفي بيتهم بحق الايام المفترجه.
كل اللي يجي على حد ويظلم حد ويتبلى على حد بكلمه يا رب ادي لكل واحد على قد نيته. اصل الواحد من يوم ما فتح القناه دي بيشوف حاجات غريبه. ان شاء الله طول ما معايا ربنا انا عمري ما هقف ولا هنكسر. طول ما معايا ربنا دي انا واخداها يعني حاجه في حياتي كده. طول ما انا معايا ربنا وبمسك كتاب ربنا لا هيعرف اي حد يأذيني ولا يجي عليا ولا يظلمني. ربنا اللي بيجيب لي حق في كل حاجه. يا رب بحق الايام المفترجه تكبر بخاطرنا يا رب، تجعلنا من المكبورين خاطرهم يا رب. كل سنه وانتم طيبين وربنا يجعله رمضان الخير عليكم يا رب والرزق والبركه ويبارك لكم في اولادكم يا رب. وكده يبقى فيديو النهارده خلص، ولو عجبكم ما تنسوش ام بوسي في احلى لايك منكم واشتراك وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد مني.